يا مهند يا شهيد، انت قائدنا الوحيد. فدوة يما، اروح لكم فدوة حبايبي، بعد قلبي، بعد قلبي، ان شاء الله هذا صوتكم ما يروح. بعد قلبي، بعد قلبي. مهند امانة، مهند امانة، الله اعطاني اياها وسويتها باحسن صورة ورجعت لها. اللهم اني لا اسالك رد القضاء، اسالك اللطف به. اريد دم مهند منه، اريد دم مهند ما يروح يما، اريد هذا صوتكم ما يروح. صوت مهند اللي نصبوه اليوم على النجف، اريد دار مهند منكم، اريد دار مهند اللي نصبوه خان النجف اليوم ونصبوه وباركوا له مدير الشرطة اللي خان مهند. اريد دم مهند من عندكم، اريد دم مهند ما يروح ان شاء الله. دم مهند امانه برقبكم كلكم وانا وياكم، دم مهند ما يروح، دم مهند ما يروح. الله ينتقم منهم ان شاء الله، منهم ومن ابايهم، منهم ومن ابايهم. دم مهند ما يروح، هذا حبيبي مهند، هذا حبيبي مهند. احنا ما ناسي حتى والله يما، والله يسوى رؤوسهم، وهذا القران يسوى رؤوسهم، وهذا الدم طاهر، وهذا الدم نقي مهند، مو مثلهم نكسين، مو مثلهم نكسين. الدنيا دوارة ربي، الضربة اللي ضرباني بيها اريدها ترجع عليهم اضعاف ان شاء الله، اريدها ترجع عليهم اضعاف. دم مهند ما يروح، دم مهند ما يروح، دم مهند ما يروح. فينا الواحد مهند. بعد عمر عمركم يما، بعد عمر عمركم. هم وعبايمهم النكسة، هم وعبايمهم جروا ذمة، جروا ذمة. أنت تعرف وين ذمة جروح؟ جروا ذل أهل النجف مني، جروا ذل أهل النجف مني. أهل النجف وينهم؟ ليش ما قاموا؟ ليش ما حكوا؟ خلوه محافظهم النكس قاعد، مدير شرطتهم اليوم ثبتوه. كفو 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 ابدا شبابنا، كفو ابدا مهند. الله ينتقم منهم، الله ينتقم منهم، الله ينتقم منهم ان شاء الله. الله ينتقم منهم.